العائدون من الموت. يقول الله سبحانه وتعالى: الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. صدق الله العظيم. لطالما بقي الموت على مر العصور والأزمنة هو اللغز الأكبر والشاغل الذي شغل ولا يزال شاغلا لعقول البشر، وباختلاف الديانات وتنوع المعتقدات تؤمن الكثير من الديانات بوجود حياة ما بعد الموت. ما سنعرضه عليكم هو استكمال للجزء الأول الذي بدأناه معكم في ظاهرة الاقتراب من الموت ثم العودة إلى الحياة، وقد اخترنا لكم قصصا لبعض ممن عادوا من الموت بعد أن كانوا قاب قوسين أو أدنى منه ليحكوا لنا ملامح مما يمكن أن يكون للحياة بعد الموت. ابقوا معنا. نرحب بآرائكم ومقترحاتكم التي تتوافق مع سياسة قناتنا فيما هو مرتبط بالمواضيع التي من الممكن أن نعرضها عليكم. رأى حياته مثل قراءة كتاب. قبل 5 سنوات خضع مونيتور مونكي لعملية جراحية كبرى أصيب خلالها بنزيف حاد مما جعله ميتا لعدة دقائق. استيقظت فيما يشبه الفضاء، ولكن لم تكن هناك أي نجوم أو ضوء. لم أكن أقوى على الكلام، كنت هناك فحسب. وأضاف: لم أكن ساخنا أو باردا، جائعا أو متعبا، مجرد محايد سلمي. وكان هناك ضوء وحب في مكان ما قريب، لكن لم تكن لدي أي رغبة أو حاجة للذهاب إلى ذلك على الفور. وتابع: أتذكر أنني كنت أفكر في حياتي، ولكنه لم يكن مثل المونتاج، وكأنني أقلب في صفحات كتاب وأخرج قصاصات من هنا وهناك. واختتم: مهما يكن، لقد غيرت تلك التجربة أفكاري في بعض الأشياء. صحيح أنني ما زلت أخشى الموت، ولكنني لست قلقا حول ماذا سيحدث بعد ذلك. عام 2011 أدخل السيد سين البالغ من العمر 57 عاما إلى مستشفى ساوثهامبتون العام بعد سقوطه أثناء العمل، وهو موظف اجتماعي في إنجلترا. كان الطاقم الطبي مشغولا في إدخال قسطرة إلى فخذه عندما توقف قلبه فجأة، مما حال دون وصول الأكسجين إلى دماغه الذي توقف كذلك. لقد بدا أن السيد سين قد فارق الحياة. على الرغم من ذلك فهو يتذكر جيدا ما حدث له. استخدم الفريق الطبي جهاز إنعاش القلب، وكان بإمكان السيد سين سماع صوت مرتين كان يقول: اصدم المريض بالكهرباء. ووسط هذه الحالة من التعليمات نظر ليرى امرأة غريبة عادت إليه من الزاوية البعيدة للغرفة قرب السقف، فرافقها تاركا وراءه جسده الخامل. يستذكر السيد سين ما حدث له قائلا: شعرت بأنها تعرفني، وشعرت بأنني يمكنني الوثوق بها، كما أحسست بأنها موجودة لهدف معين، لكنني لم أعرف ذلك السبب. في اللحظة التي تلت ذلك وجدت نفسي مستيقظا، وكنت أنظر إلى نفسي وإلى الممرض بجواري وإلى رجل آخر أصلع الرأس. لاحقا تحققت سجلات المستشفى من صدور ذلك الأمر الذي كان يقول اصدم المريض مرتين، وكان وصف السيد سين للناس في الغرفة والذين لم يرهم قبل أن يفقد الوعي وما قاموا به وصفا دقيقا. كان يصف أشياء حدثت خلال فترة 3 دقائق، والتي حسب ما هو متعارف عليه في علم الأحياء من المفترض ألا يكون واعيا بها على الإطلاق. قصة السيد سين التي وردت في ورقة بحثية في دورية ريسايسيتيشن جورنال هي واحدة من عدد من التقارير التي تتحدى المفهوم السائد عن تجربة الاقتراب من الموت. راستي 59 عاما. تروي هذه الحالة الدكتورة بيني سارتوري، والتي تعتبر باحثة وخبيرة في حالات العائدين من الموت، وقد ظلت في هذا المجال أكثر من 15 عاما تبحث خلف هذه الظاهرة. وقالت عن صاحبة هذه التجربة التي تدعى راستي إنها دخلت المستشفى إلى قسم الطوارئ فور إصابتها بأزمة ربو جاءتها بطريقة مفاجئة، ولكن بعد أن أفاقت من الغيبوبة تحدثت إلى الممرضة وقالت إنها رأت الغرفة بشكل كامل، وشعرت بشعور غريب كما لو أنها كانت تقابل أشخاصا كانت تعرفهم ولكنهم على هيئة نور، وغمرها شعور بالسعادة من أجل رؤية هؤلاء الناس. حينها لم تصدق الممرضة ما قالته السيدة راستي، وقالت إنها كانت مجرد هلوسة،
ولكن الغريب في الموضوع أن السيدة راستي قالت أنها رأت مصيدة فئران فوق الدولاب الذي كان في الغرفة. حينها بحثت الممرضة في الغرفة بالفعل ووجدت مصيدة فئران فوق الدولاب، مما جعلها تندهش. رجل الإطفاء جاك. يعمل جاك كرجل إطفاء كان يمارس عمله بشكل طبيعي جدا مع فرقة مكافحة الحرائق حين وقع حريق في الغابة عام 1989، وكان هو من ضمن هذا الفريق الذي ذهب لإخماد الحريق. ولكن الذي حدث أن الرياح تغيرت والنيران بدأت تتجه نحو فريق الإطفاء بالكامل، وبدأ جاك في رؤية النيران بعينه وهي تأكل فريقه واحدا تلو الآخر مع الأشجار، وكانت النيران تحيط بهم على حسب تعبيره، وأنه لا توجد فرصة للهرب أو إمكانية للتخلص من هذا المأزق. قال جاك: الأكسجين بدأ يتناقص من حولنا بطريقة تدريجية، وحينها أدركت أنني سوف أموت، ولا أتذكر شيئا بعد هذه اللحظة، وفقدت الوعي، فوجدت نفسي أخرج خارج جسدي الملقى على الأرض، ثم بدأ الشعور في الاختناق أن يذهب، ويحل محله إحساس بالسلام والهدوء وعدم الخوف. كنت أنظر إلى جسدي من الخارج كأنني شخص آخر. في المقابل وجدت أصدقائي في الفريق، الكثير منهم هكذا مثلي، أجسادهم في صورة أطياف تطفو فوق أجسادهم المادية. الغريب أن أحد زملائي كان يمتلك عيبا خلقيا في قدمه، لكنني وجدته يحلق فوق جسده بقدم سليمة. وبعدها دخلت في نفق منير جدا، لكن هذا النور لم يؤذي عيني، وكنت أنظر له بشكل طبيعي. وقابلت جدي الذي توفي. بعدها شعرت براحة غريبة، وأنني تحررت من جسدي، وأن جسدي كان يجعلني لا أرى الكثير من الأشياء الأخرى من حولي. الغريب أن بعد الحادث تواصل جاك مع فريق العمل الذين نجوا معه لحسن حظهم، واكتشف أنه حدث لهم نفس الشيء الذي حدث له، ولا أحد يعلم التفسير لهذا حتى الآن. وأخيرا تجربة السياسي الفلسطيني المعروف صائب عريقات، التي تحدث فيها عن تجربة العودة من الموت، حيث قال إن الأطباء أبلغوه أن قلبه توقف خلال العملية على نحو غير متوقع، وأنه مات لمدة 3 دقائق و20 ثانية. وعن تفاصيل ما حدث خلال هذه المدة اكتفى عريقات بالقول أنه رأى نفسه وليس جسده وهو يمشي بسرعة الريح، ولكن ليس في السماء بل في فراغ هائل قد يكون نفقا، ولكنه لم ير أبعاد هذا النفق. كما ذكر أنه التقى أشخاصا قدم لهم المساعدة في الماضي، وأنهم أشاروا إليه قبل أن يقفل عائدا. وأضاف أنه لم يكن يفكر في أي شخص أو في أي شيء من أمور الدنيا الكثيرة، وأن تفكيره كان منصبا فقط على وضعه غير المألوف وحالة الخوف الشديد في تلك اللحظات.